ازيكم يا جماعه؟ النهارده ده اول فلوج دايفنج من ساعه لما بدات الشانل. ناس كتيره جدا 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 بتيجي دهب وبتنزل المكان اللي ان شاء الله هصور فيه النهارده. بينزلوا يعوموا عادي جدا وما يعرفوش ان في متحف تحتهم صغير تحت المايه، يعني في كام تمثال معمول تحت المايه، وهكلمكم اكتر عليه ان شاء الله لما نروح المكان. دلوقتي اهم حاجه ناوي اعملها ان انا هروح هاجر عجله ال3 اسابيع الجايين ان شاء الله، عشان رجلي خلاص رجلي اتدمرت. انا اصلا رايح همشي دلوقتي بتاع نص ساعه، حوالي 2 كيلو و200 متر كده، لحد المكان اللي ان شاء الله هاجر منه العجله. انا المفروض كنت اجر العجله دي من اول الشهر، من اول ما جيت اجر الشهر، بس المشكله كلها كانت في كنت على طول بكامب بره، ما بقعدش في البيت كتير خالص. الموضوع العجلة دي يا جماعة عاملة 15,000 جنيه. أنا أسمع طبعا الأسعار العجلة غالية، بس 15,000 جنيه وعجلة ليموزين بالمنظر ده موضوع يعني غريب. العجل نضيف ودي أهم حاجة. الراجل اللي جوه يا جماعه اسمه وائل، بيجهز لي العجله جوه، بينضفها لي ويروقها لي، عشان دي اللي هقعد فيها الاسابيع الجايه. ارشح المكان ده لاي حد يجي دهب فعلا يجي يأجر هنا، بالذات لو مده طويله بيبقى فيه باكجز حلوه قوي واوفرز حلوه جدا، فلما تيجوا دهب لازم تجربوا الحوار ده. يا جماعه انا وصلت المكان اللي هغطس فيه النهارده، اللي هو في المتحف اللي تحت المايه. قبل ما اجهز عده الغطس قلت اجي افرجكم على المكان من فوق. كل اللي جم دهب عارفين المكان ده، بس قليلين قوي او معظمهم هتلاقيهم الغطاسين بس اللي عارفين ان في متحف تحت. بصوا المكان ده اكيد انتوا عديتوا عليه قبل كده. المكان ده في اللايت هاوس في دهب. طبعا جيت بدري قلت عشان اصور لكم الدنيا رايقه. هنا الحته الصبح بتبقى دمار يا جماعه وانا بعمل لكم الفيديو لقيت كابوريا بتتفسح قدامي دلوقتي. الواحد يبقى قاعد كده عادي جدا يلاقي كابوريا معديه من تحت رجليه. ما تنسوش يا جماعه تعملوا سبسكرايب للشانل ولايك للفيديو ده ان شاء الله. لو عندكم اي اقتراحات اكتبوها لي في الكومنتس، ويلا بينا بقى ايه نجهز عده الغطس. وان شاء الله هعمل لكم فيديو تاني هبقى اكلمكم فيه على الكورسز دي والحاجات دي، ازاي تبقى تنزل تغطس وايه الفرق بين الكورسز كلها. بس الصندوق ده بقى يا جماعه انا جهزته امبارح بالمقاسات بتاعتي بكل حاجه عشان ما تعطلش النهارده، فدلوقتي بس ناقص لي ان انا اركب العده. اهم حاجه طبعا بعد ما تركب العده لازم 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 تعمل تشيك على كل حاجه، عشان طبعا تحت حصل اي حاجه ما الموضوع بيبقى صعب. السيفتي ده اهم حاجه في الرياضه دي، بس الموضوع بسيط، الموضوع مش صعب. يلا بينا.
الغطسة يا جماعة كانت رهيبة، تحفة بكل المقاييس. أول تمثال عدينا عليه كان تمثال الإله بس بتاع الفراعنة. تاني تمثال كان الإله حورس. بعد كده تالت ورابع تمثال أنا مش فاكر الترتيب بتاعهم الصراحة، بس واحد منهم كان موميا فرعونية، ودي كانت إهداء للغطاس الكبير أحمد جبر عشان عمل بريك للورد ريكورد. وكانت غطسة حوالي 300 متر او 300 متر وشويه، بصراحه مش متاكد من الرقم بس هحاول اتاكد واكتبه لكم. حاجه طبعا مشرفه جدا. وفي بقى تمثال كان على ده اعمق بقى تمثال، ده كان على حوالي 25 ل 30 متر في الرينج ده، كان تمثال الفيل، وده اضخم تمثال في التماثيل كلها. وطبعا مناظر يا جماعه تحت الميه تحفه، حاجه رهيبه. كله كوم طبعا، لازم يبقى في حاجه اقول فيها كله كوم. وان انا الاقي تويلت تحت الميه ده كوم تاني، يعني حاجات فرعونيه وحاجات جميله فجاه تلاقي تويلت، قعدة تويلت تحت الميه. موضوع مضحك جدا جدا. طبعا عملت تصوير كوميدي بيها ان انا قعدت عليه، ما تفهمش ده الغطاسين لما يتزنقوا مثلا بيستعملوه ولا ايه. طبعا التماثيل دي مش بجد، بس دي معموله من اورجانيزيشن اسمها اي دايف ترايب. الاورجانيزيشن دي عملت التماثيل دي تقريبا بتاع 150 حد شارك في المنظمه دي. الناس كانت بينقلوا اللي عمل التماثيل واللي بينقل الحاجه، وفي كل واحد على كل ليفل في الميه، في جزء من بره بيناولوا لهم الحاجه، وفي تماثيل اتركبت تحت. حاجه طبعا جامده جدا، انا نفسي يكملوها ونفسي يوسعوها، والمفروض كانوا يوسعوها بس اكيد الحوار ده تكلفته رهيبه. دلوقتي يا جماعه انا هوريلكم تمثالين تانيين غير اللي انتوا شفتوهم. التمثالين دول ما ينفعش ان انا اصورهم مع نفس الغطسه دي، عشان كان كل تمثال بقعد عنده وقت كبير، ودول كانوا بعاد سنه عن التماثيل الباقيه، فكان لازم غطسه تانية. واوريدي عملت فلوج اللي هو هيبقى الفلوج احتمال يبقى الثامن ان شاء الله عن الغطسه دي كانت حمله تنظيف البحر بالغطس. دلوقتي اول تمثال اللي انتوا شايفينه ده تمثال جحش من التمثالين اللي قلتلكوا عليهم، والتمثال التاني ده تمثال على شكل كرسي. ما تنسوش يا جماعه تعملوا سبسكرايب للشانل ولايك للفيديو ده عشان انزل لكم كونتنت زي دي كتير ان شاء الله. واتمنى يكون الفيديو عجبكم، واشوفكم بقى ان شاء الله في الادفنتشر الجايه.